خويا حموز. تما. تما هذا واحد produit ديال هذاك الشيء اللي كنا كنهضروا عليه، هذا داك المنتوج اللي كنا كنهضروا عليه، اللي داروا عليه الناس ضجه والزحامات مع 7 الصباح، 6 الصباح في المعارف وداك الشيء. اقسم بالله العلي العظيم. انت شديتي الصف؟ ماشي شديت الصف، لا، كاين واحد خينا تيشري les produits من عندهم وكيمشي عندهم مع 5 الصباح وكيعطيو واحد la quantité وكيعاود فيه البيع. لا. وحق الله. كاع. كيزيد عليك 15 20 درهم في ال produit وكتمشي. انا ماشي خديته باش نفهم، باش نقول واش c'est le goût. اقسم بالله العلي العظيم الا ملي كليناه انا بعدا صبحات شي الصباح ضرني كرشي، والله الا صبحات ضرني كرشي هذا الصباح هذا. مالين الدار تا هما عيط سولت، نفس الشيء. المذاق ديالو خايب، واحد الشوكولا بحال راك دقتيه انت. انا عطيتيني ذوقتيني هذاك الشيء حسيت. شوكولا غامل، produit غامل. donc المشكل فينا حنا المغاربه، ماشي هو بنين، ماشي حتى هو بنين، حنا درنا عليه هاد الضجه، ولكن حيت حنا فينا مشكل ديال يمكن داك حب الانتماء لواحد الشريحة معينه، وحنا دقنا وحنا شفنا وحنا كنا نعطيو الراي ديالنا بكل المصداقية وداك الشيء. المهم هادشي ماشي تلهيه. اللي شنو هي هذيك اش كنا كنقولوا لها شحال هادي، لنراجع سلوكنا، ولا خصنا نعاودوا النظر في السلوك ديالنا. والله الا لنراجع سلوكنا، هاشتاغ. يلا. هاشتاغ شنو؟ لنراجع سلوكنا.